ما شاء الله عليك يا سعود، الوجه منور. ها؟ ايه شو عندك قولي لي؟ احنا ترى متعارفين من زمان، وجهك منور ما منور، اعطيني من الاخر شو عندك؟ صدق يا سعود، عاد انا شو قلت حق مايا؟ سيري انتي وخالو عويش وخلصوا اوراق الشؤون كلها، تصدق وحليلهم كملن اكثر عن 10 ايام وهن يركضن، ما حد رد عليهن خبر. اوراق الشؤون؟ ايه اوراق الشؤون. شو تبيني اسوي يا مايا؟ انا توني نازله من الاجازة، الدوام ما بيرخصوني، وبعدين انا ما فيني على حشرة سعود، ما داني حد يتمنى علينا يا مايا. مايا الحين برمسك عقب، هذا وياي. يلا الوالدة الله يحفظك، يلا عاد مايا بتغدى. الله يحفظك، الله يحفظك. الله يحفظه يا رب. انا كل مرة ما اقدر اقول كلمة في بيتي، اخاف توصل هناك. عاد انا ما داني حد يخدم مايا بمنيه. اسمعي، لا ترمسين عن هاي السالفة وانا توني جاي من الدوام، وياسه تطلبين مني اصعب واعقد طلب، يعني ما تبيني انصدم؟ ابوي لا تنصدم ولا عنثره، يوم الاوراق الشؤون بروحي بخلصها. احسن، وانا ليش اربط راسي باليعو؟ باكر روحي خلصي الاوراق بروحك. زو الغدا. تغدي بروحك، انا متغدي قهر. قدمي وحدة في المرور ووحدة في صندوق المعاشات، وهذه في البلدية، بلدية أبو ظبي، ولكن هاي ما أعرفها وين. تقول ما تدرين أختي، أنا بزور محنة تعطيني 3 أيام إجازة عسب أخلص أوراق الشؤون وما تدرين. تدرين أنا بقول لك شيء صراحة، الله يعين شيابنا يوم إحنا الشباب شو مسوين فينا. مشكورة أختي ما تقصرين، مشكورة. لو سمحت اخوي، انا جيتك الصبح وقلت لي ودي هالاوراق دايرة ابو ظبي مالت المالية، عسب يوقعوا لي اياها واكدوا لي ان التوقيع مو بعندهم، عندكم اخوي. اي ورقة هذه؟ انت جايتني الصبح وانا قايل لك هاي الورقة في وزارة المالية ما بدائرة المالية. صراحة لعوزتونا، انا ما اقول غير الله يعين شوابنا لين ما توصل لهم الشونه كد ماتوا. مشكورين مشكورين. شو اسوي بعدني يا اختي؟ بعدني رقمي بعد وايد باقي عليه 23، تصدقين؟ اقول لك هذول بيخلص دوامهم وبعد 40 ما خلصت. لكن شو بتسوين، هاي المساعدة حق المحتاجين، والمحتاجين وحلي لهم لين ما توصل لهم المساعدة، اي ها كد ماتوا. سعود الا بخبرك، الاوراق مال الشونه اذا خلوهن عتجل المندوب ما ياخذن شهر وشهرين. انا ما يخصني، عقب ما زعلتي عمتي وحسستيها اني الحين شو عاد جاي تبذلني الحين؟ والله العظيم منكم انتم ما تستحون فيني، انا اتعذب واركض. الشؤون هي الغلطانه، لو تسوي لها رابط يربطها ويا الدواير كان احنا مفتكين. الصبح مذلة الشؤون وفي الليل شماتتك انت ولا شيء، وهذا التلفزيون ببنده. انت شو؟ انت تشوفيني انا مسؤول وزارات ولا شو رايك؟ قوم افتح التلفزيون.